السلام عليكم، فيديو جديد وجبت لكم الجديد. ما كنتوش باغيين شلوح، قردونا. كي قالها واحد خونا، قال لك قردونا قردونا لوحونا. هذيك السيدة اللي كندافع عليها ودايره تصويرتها ديرها اختي، وداك باها دايرو با. باش نجيكم من الاخر، انا ماشي باش نطلع ال buzz ولا نطلع، كندافع على الشرف ديال الانسان. واش هي دايرة ديك القناة؟ راه ما دايرهاش هي، ودايرها لبوها، باها هو اللي دايرها، ما قارياش. دايرة ديك القناة مسكينه باش تعاون داك الراجل مسكين مريض. واش شي صحته كي دايرة عاد انت جالس كتعايرو؟ انا ما كنعايروش، انا نشوف تصويرته مسكين ما كرهش كاع نمشي لعندو ونعاونو. اقسم لكم برب الكعبة الا عرفتو فين ساكن البلاد ديالو، كون كانت جاوباتني ديك البنت ديالو مشيت حتى لعندو نعاونو. اقسم لكم برب الكعبة يا حتى نعاونو. المحسنين ماشي بحال هكا، انت تشد ديك البنت وكتقول لكم هي غير بارطاجيوني عاونوني، كتقول لكم عاونوني، ماشي انت تقبط الله يعطيك الصحة دير لها ديك التصويره تقطع داك الوجه والذكاء الاصطناعي وديرها عريانه. اش كتقول الله سبحانه وتعالى ودير بها الاشهار؟ هادشي مسكينه هي زعما وليه ما لقيتيش راجل. وانا نخرج فيكم، انا معاكم وندع لكم بالمباشر دوك القنوات، غنبقى عليكم حتى نحيدكم حتى نطيركم. باش اللي بقى يجي بنادم يبدا يصور واحد عريان كذا، عطا الله شنو تصور، صور الطبيعة، صور الجبال، صور الكتيبة، صور الحمير، صور الكواره، صور البير، صور الطريق، صور chantier، صور موطور، صور طوموبيل. ما بانت لك بنادم بقى تهزو وتلوحو بقى تهضر عليه، ها شو كي داير، ها هي كطير طاج. قلت لكم خوتي غير بارطاجيوني، نتوما خدامين كتعريو بنادم السمعة ديالو. وانا معاكم دابا يا دوك اللي كيبقاو يحملوا الشلوح، انا ضدكم، انا عربي وضدكم اللي ما كيحملوش الشلوح، وغنكون ضدكم. دوك اللي ما كيحملوش الشلوح غنولي ضدكم دابا، وانا الضد ديالكم. انا الشلوح ما كنتش كنحملهم، دابا انا عزاز عليا الشلوح، حيت العرب دوزوا عليا الدكاكه، شدوني ذبحوني قطعوني قردوني طراف، ما لقاوش كيديروا يقردوني طراف ويلوحوني. ولكن صفتياش كاين الملك ديالنا الله ينصرو، وكاين المخزن وقف في جنبي. اما نتوما العرب دوزوا عليا الدكاكه ودوزوا عليا شي وحدين، وما غنسمحش لهم في الدم امام الله. العرب لا انت زعما ما تتحملش الشلوح. شكون هما الشلوح يا صاحبي؟ راه الشلوح خدامين في المخزن، خدامين في البوليس، خدامين في الدرك، خدامين في العسكر، خدامين في المخازنيه، المرود، القوة المساعدة خدامين فيها، خدامين في البومبيه. صافي حنا الشلوح ما نحملهمش، صافي دوز عليه الدكاكه. لا سيدي، انا كنعترف بالشلوح، انا كمواطن كنعترف بالشلوح. رجال باش ما جيتيهم سير طلع عندهم الاطلس وسير من الجوع الاخر، طلع عندهم الاطلس وتشوف كي دايرين هذوك الشلوح. هذيك السيدة يا با ما يدوزوكش، ما يخلوكش بات في الثلج يا ابن الشماته الاخر.